عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن اليوم 29/9. شوفوا هذا بذر الخيار، وهاي النتيجة طلعوا ما شاء الله لهلا عم يعطي. شوفوا سبحان الله غزارة بالحمل. شوفوا، بنصح الجميع انه يزرع هالخيار، صنف كتير كتير ممتاز. طلعوا لهلا ما شاء الله تبارك الرحمن عم يعطي ولسه عم ينضج. شوفوا الصلاة على النبي، شوفوا غزارة بالحمل ما شاء الله، نمو جيد خضري 100%. بنصح الجميع انه يزرع منه. هذا نوع ثاني، هذا نوع ثاني. شوفوا كمان غزير بالحمل. اللي بده بذور مية اهلا وسهلا. هذا البذور كلها عندي متوفرة عندي، اللي بده منهم انا جاهز ابعث له. الله يبارك بالجميع للموسم الجاي طبعا. الله يبارك فيكم جميعا. ما بنزرع شتوي.